الجواز بقى صفقة وشروط ولا لسه في حب زي زمان؟ الجواز عمره ما كان صفقة. الجواز اولا تآلف. في ناس كتير ممكن تتجوز وتتصدم في الشخص اللي هي اختارته. لكن انا النهارده لو انا عندي مبدأ في اختيار زوجي او الشخص اللي هتقدم لبنتي، في رقم واحد الاخلاق. رقم واحد، انا بشوف اخلاقه دي هينفع بعد كده يعيش عليها 40 50 سنة باسلوب اخلاقه دي مع بنتي وتربيتها ولا لا. ما يعني رقم واحد اخلاقه. بعد رقم واحد اخلاقه، التفاهم اللي بين الراجل اللي متقدم لبنتي وبين بنتي. هل في كيمياء بينهم؟ هل شبه بعض؟ هل هيعرفوا يربوا طفل او طفله هيطلعوا شبههم، ولا هيطلع الولد دماغه شاطحه يمين وناس طالعه شمال؟ هل في تآلف وفي فهم وتفاهم بين الشخص اللي بيتجوز وزوجته ولا لا؟ تالت حاجه بقى اشوف الامكانيات. عندك شقه، المهر اللي هتقدر تقدمه قد ايه؟ هنختلف وهنتفق. لكن ما نشوفش رقم ثلاثة قبل رقم واحد. ما نبصش انت ابن مين قبل ما نشوف انت بتصلي ولا لا. ما نشوفش انت عندك شقة كام أوضة أو عندك فيلا والفيو بتاعها فين قبل ما نشوف ان انت متفاهم مع بنتي ولا لا. انت شاطح في حتة وهي شاطحة في حتة ولا لا. فالجواز عشان يكون ناجح لازم يكون فيه تفاهم. لازم يكون الشخص ده عنده أخلاق، ولازم البنت يكون عندها أخلاق. لازم يصبر عليها وهي لازم تصبر عليه، لان احنا سبحانه وتعالى ربنا خلقنا مختلفين. انت بطبع وانا بطبع، بس على الاقل يكونوا مقاربين لبعض في الاخلاق، في الصفات، في الطباع. ان هم لما يشوفوا الغلط الاتنين يقولوا بقى على الغلط غلط في نفس اللحظة. اذا الاتنين بيفكروا صح. لكن فكرة ان انا اشوف هو ابن مين، هو بيشتغل ايه، هو عنده كام في البنك، هو هيعيشها فين، عنده عربية ولا لا، قبل الكلام ده كله، هنا ده بداية الخطر، دي الكارثة. ودي اللي بيقع فيها كل الناس اللي هي موجودة في محكمة الأسرة يعني. بس